الأهلي يقترب من المهاجم الفرنسي مصطفى سنجاري طبعًا لتدعيم خطوط الهجوم في نادي الأهلي، وكمان الأهلي يفتح خطوطه لصفقة كمان في النرويج، اللاعب سنغالي اسمه أليون ندار. طبعًا اللاعب سنغالي وعنده 26 سنة، برضه الأهلي داخل في الصفقة ديّة بقوة. إن شاء الله الأهلي يخلّص في صفقة منهم قبل الصيف أو قبل التعاقدات ما تقفل الصيفية إن شاء الله. خليكم معانا لحد آخر الفيديو وإحنا هنقول لكم على كل تفاصيل الصفقات اللي موجودة النهارده معانا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، حلقة جديدة من طيم الأهلي، معاكم أوحى. إن شاء الله تكون حلقة مميزة جدًا، جدًا، جدًا لعشاق جمهور نادي الأهلي. النهارده إن شاء الله هنتكلم في كام صفقة كده النهارده الأهلي داخل فيها، وكمان معانا كام خبر كده يخص نادي الأهلي. إن شاء الله الحلقة تكون مميزة، وقبل ما نبدأ بقى في أي حاجة ما تنساش تذكر الله وتصلي على النبي عليه أفضل الصلاة والسلام، وإن شاء الله تكون حلقة مميزة وخفيفة عليكم كلكم طبعًا لعشاق جماهير نادي الأهلي. يلا بينا نبدأ على طول معانا بأول خبر. كولر طبعًا استقر على إن هو هياخد القايمة كلها للإمارات طبعًا لكاس السوبر طبعًا قدام نادي سيراميكا. الأهلي هيقابل سيراميكا. فكولر اختار كل القايمة تروح معاه، هتسافر معاه إلا الثلاثي المصابين لنادي الأهلي، علي معلول وكريم فؤاد، معانا محمد هاني. وكمان كولر في آخر مباراة للأهلي الودية طبعًا أشاد بإعجابه للاعب سمير محمد الناشئ لنادي الأهلي، وقال إن هو هيدّي له على مراحل في إن شاء الله في الدوري وفي المباريات اللي جاية للأهلي، عشان لاعب يعني هو شايفه الquality بتاعه جامد جدًا وهيفيد نادي الأهلي الفترة اللي جاية. يعني اتكلم عليه بشكل حلو جدًا سمير محمد الناشئ اللي بيلعب مع النادي الأهلي، اللي متصعد من الناشئين وبيلعب حاليًا دلوقتي في نادي الأهلي. الخبر اللي معانا دلوقتي عن أحمد عبد القادر. أحمد عبد القادر النادي قطر القطري أرسل طبعًا لنادي الأهلي إن هو عاوز يخلّص في أحمد عبد القادر بشكل نهائي. طبعًا أحمد عبد القادر بيلعب مع نادي قطر القطري على سبيل الإعارة، فقدم عرض النادي الأهلي ب2.5 مليون دولار، عايز يشتري أحمد عبد القادر ب2.5 مليون دولار. فالأهلي لحد دلوقتي هو المفروض مبلغ اللاعب إن هو هيرجع عشان يلعب معاه في كأس العالم اللي جاي، فلسه مش عارفين إيه اللي هيحصل، والمبلغ جامد طبعًا وعالي لأحمد عبد القادر. فالأهلي لسه ممكن يفكر في الحتة ديّة إن هو يسيبه بقى بشكل رسمي والّا يرجّعه علشان هو هيعتمد عليه الفترة اللي جاية. طبعًا الأوقات اللي جاية هي هتعرّفنا كل حاجة عن أحمد عبد القادر. طبعًا زي ما إحنا قُلنا إن الأهلي بيتفاوض مع أليون لاعب السنغال اللي عنده 26 سنة. الأهلي قدّم عرض للاعب، وكمان بموافقة كولر ومحمد رمضان مدير الكورة. ولسه يعني الأهلي عمّال يفرُك كده عشان يخلّص صفقة أجنبية قبل الموسم أو قبل الصفقات أو التعاقدات تقفل بتاعة الصيف. الأهلي يعني بُص يعني بيرمي عرض هنا وعرض هنا وعرض هنا علشان خاطر يلحق يجيب مهاجم أجنبي. طب في حالة لو المهاجم أجنبي جه، يعني زي ما الجمهور ما بتسأل مين هيمشي ومين هيتحط ومين ما أعرفش إيه والكلام ده كله. في الحالة ديّة إن عندك علي معلول مش هيرجع قبل يناير، يعني علي معلول لحد يناير كده لحد ما ييجي يلعب، يعني على السنة الجديدة لما يلعب، فممكن يشيله من القايمة ويحط اللاعب الأجنبي. في حالة إن هو لو مش عايز يجيب أجنبي وعاوز يجيب لاعب من برّه مصر برضه ويجيبه فلسطيني، في الحالة ديّة مش هيشيل علي معلول من القايمة، واللاعب هيلعب عادي زيه زي وسام ابو علي. وديت النقطه اللي كولر اتكلم عليها وقال لك انا عايز لاعب فلسطيني حتى لو مش هنقدر نجيب اجنبي دلوقتي، علشان خاطر ما يعمليش دربكه في اللعيبه الاجانب اللي عندي. فالاهلي بيدور على لاعب دلوقتي فلسطيني، او المهاجمين اللي احنا اتكلمنا عليهم دلوقتي مصطفى سنجاري. طبعا اللاعب دوت هو واللاعب اللي الاهلي حاليا برضه بيخلص فيه اليون ندار. طبعا الاثنين دول الاجانب اللي الاهلي بيتكلم عليهم حاليا بشكل رسمي. لو مش هيقدر يخلص فيهم دول زي ما احنا اتكلمنا قلنا هيخلص في صفقه
من طبعا جنسيته يكون فلسطيني، يعني علشان يبقى مصري زيه زي اللعيبه المصريه، ما يتسجلش كاجنبي يعني. ونادي بيراميدز طبعا لعب مباراه امبارح ختاما للمعسكر اللي عمله علشان بيجهز نفسه طبعا لكاس السوبر المصري قدام نادي الزمالك. طبعا خسر مباراه وديه كده من نادي اسمه كونية سبور التركي، طبعا بهدف بدون مقابل يعني المباراه تقريبا اتلعبت ساعتين، يعني 60 دقيقه اتلعبت في الشوط الاولاني وال60 دقيقه اتلعبوا في الشوط الثاني. هم كانوا متفقين على كده يعني ان هم يلعبوها ساعه وساعه تقريبا علشان خاطر ايه كل اللعيبه تلعب وكل اللعيبه تتجرب هنا او هنا يعني. فبيراميدز اتهزم في المباراه الوديه. وطبعا المباراه اللي قبل دي كان تقريبا بيراميدز تقريبا كان فايز 18 او 19 صفر. كان بيلعب تقريبا مع فريق برضو من تركيا، بس تقريبا بيلعب درجه تانية او درجه ثالثه. فتقريبا فاز عليه في الرقم اللي احنا بنتكلم فيه دوت تقريبا 18 صفر. فالمباراة التانية ليه اتهزم 1-0. استعداد طبعا قوي جدا لبيراميدز علشان حاطط عينه على كاس السوبر. وطبعا اخر حاجة معانا بقى محمد صلاح ومصطفى محمد، الاثنين مش هيلعبوا مباراة موريتانيا اللي جاية لمنتخب مصر. طبعا ناس كتيرة بتطلع او ناس كتيرة طلعت قالت ان مصطفى محمد تقريبا عنده شد واجهاد فهيريحوا تقريبا كده. في مجاملة في الحاجه ديت ان محمد صلاح تقريبا عرف ان هيلعب هناك على ملعب ترتان اللي هو مش نجيل طبيعي يعني. فطبعا خافوا ان هو يبقى اصابه او يحصل له حاجه هناك علشان يقدر يلعب مع ليفربول في الدوري الانجليزي. ومصطفى محمد نفس الكلام برضه يعني قالوا ان هو اجهاد والكلام ده. ومصطفى ما عملش اي حاجه اصلا الماتش اللي فات، ده نزل تبديل وما بانش عليه اي حاجه يعني. فالاثنين تقريبا خايفين من الاصابه من المباراه اللي جايه بسبب ان كمان هيلعبوا على الارضيه ترتان زي ما احنا قلنا. فانا شايف ان في بدانا بقى ايه حته المجاملات في المنتخب المصري، ودي طبعا مش عجباني ومش عاجبه الجماهير كمان في الحته ديت. انت عندك المباراه دي انت لسه ما صعدتش لحد دلوقتي كرسمي يعني، لا تبقى فايز لا تبقى تعادل، ما تنفعش تتهزم عشان هتدي فرص للمنتخبات اللي بعد كده تطمع فيك. فانت لازم تفوز او تتعادل عشان تصعد من المجموعه دي. انت عايز نقطه تبقى 10 نقط وتصعد من المجموعه دي. فانت لازم تكون العقليه ديت تكون عند الكابتن حسام حسن والكابتن ابراهيم حسن، ان هو لا معلش تبقوا موجودين حتى معايا عشان لو احتجتكم في تبديل والكلام دوت تبقوا موجودين، لكن ما تروحوش خالص. ديت انا شايفها مجامله من الكابتن حسام حسن لمحمد صلاح ومصطفى محمد. طبعا هم مفكرين مش مفكرين، هم حاسين ان هم نجوم منتخب مصر فعشان كده خايفين على نفسهم وبس كده. لو وصلت لحد هنا ما تنساش تدوس على اشتراك وتعمل لايك علشان يوصل لك كل جديد من طيم الاهلي واخبار جميع الاخبار تخص نادي الاهلي توصل لك انت اول واحد. ما تنساش تضغط على اللايك وتعمل اشتراك يا صاحبي علشان يوصل لك كل جديد. وكمان ما تنساش تذكر الله وتصلي على النبي عليه افضل الصلاة والسلام. انتظرونا في حلقة ان شاء الله بكرة مميزة جدا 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 هتعجبكم علشان هنعلن فيها عن صفقة او صفقتين لنادي الاهلي بشكل رسمي وكمان من الدوري المصري. خدوها مني بقى صفقتين خلاص يعني. ان شاء الله الحلقة اللي جاية هنعلن عن صفقتين للاهلي. وفي النهاية شكرا لدعمكم واشوفكم بكرة ان شاء الله. انتظرونا. السلام عليكم.